السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نوريكم وصفه ديال البرد، ديال نزلات البرد. كما كتعرفوا حنايا دابا في فصل الخريف، الجو كيتبدل من الصيف البرد او شبه بارد. بزاف ديال الناس كيعانيو من هاد الفتره من نزلات برد، بيناتهم وليداتي وانا ايضا. حبيت نشارك معكم هذه الوصفه طمعا في الاجر من الله سبحانه وتعالى، وبغيت نوريها لكم. وصفه سهله، يعني ماشي شي وصفه كتطلب شي حاجه ما كايناش. الحمد لله هاد المواد كلشي كاينين. فعندنا الحليب وعندنا هنا حبوب اللقاح. هاد حبوب اللقاح زوينين المناعه بالنسبه للوليدات، زوينين نضيفوهم ليهم في الياغورت، نضيفوهم في الحليب. انا بالنسبه لبنتي ما كتبغيهمش ليا في الياغورت، كيكونوا باينين كنديرهم في الحليب وكنخليو حتى كيطلقوا الفوائد تاعهم، كنصفيهم كنعطيهم لها تشربهم. عندنا ناس كنجبير، اللي بغى يدير خضر، اللي بغى يدير غبره. انا علاش كندير هذا غبره؟ حيت مجهد، على حساب الخضر تيكون مجهد، هذا ما كيكونش مجهد بزاف. ما علاش ولادي ما كيبغوش يشربوا ليا الحليب اللي فيه. وعندنا هنا الحبه السوداء او الشانوج كما كنقولوا حنا في المغرب. عندي هنا عسل كاليبتوس، هذا عسل الحر ديال الكاليبتوس، حتى هو زوين الحساسيه، زوين نزلات البرد. وعلى بركه الله نوريكم الوصفه. هنا السيترو ديال الحليب غنشعل البوطه. كسرونه غادي نضيف ربع لتر من الحليب، ماشي كاع نص لتر، غير ربع لتر. غادي نضيف ليه هنا من شعلت ليه البوطه، غادي نضيف ليه الحبه السوداء فقط، هي اللي غنخليها تغلى معاه حتى هي شويه قاصحه، ما غاديش تطلق ليا دغيا بحال كنجبروا الحليب. داكشي علاش غادي نديرها من الاول. هانتوما كتشوفوا الغليان ديال الحليب كطلع. ضفت هذاك حبوب اللقاح وسكنجبير وغادي نطفيه. هنا غادي نخلط سكنجبير مع حبوب اللقاح مع حبه السوداء والحليب. هنا غادي نضيف العسل ديال الكاليبتوس. انايا المعلقه ديال الخشب تضرات ليا وضروها ليا الدراري، داكشي علاش ما موالفه العسل كنهزو بالمعلقه ديال الخشب. للضروره احكام، دعا الضروره نستعمل ملعقه ديال لينوكس، ملعقه. نزيدو ملعقه اخرى. هادي كتعطى قبل الناس، راه كيعرق وياكم تخلوناه في محلولين، كدير واحد العركه زوينه في الجسم لدرجه كتصبحي كامل فازقه بالماء، تقولي واش تخوى عليك شي سطل ديال الماء ديال العرق. الصباح ملي تفيقوا ان شاء الله نشربوه وتفيقوا، ولا لا قدر انه عرق وينوض، حس بداك العرق وينوض، يبدل دوك الحوايج في البيت، يكون مغطي، يبدل دوك الحوايج ويلبس حوايج اخرين، حيت ثاني العرق الا برد على بنادم كاين اللي كيقدر يرجع ليه ثاني بالانتكاسه. المهم هي الوصفه نخليها نخمرها، نخليها بما يطلقوا المواد المهم واحد نص ساعه ونصفيها، وغادي نقدمها للدراري قبل ما ينعسوا. يلا نخليكم على خير في وصفات اخرى ان شاء الله.